النتيجة دنقوسنا قدام الناس. تالي عمرنا اخذنا بالتيك توك بث مباشر تدق وترقص يا ابويا. راح في الزلم. احنا رايحين ونجيبها وقدامك يا ابويا وتاج راسي، راح اقص راسها ونلبس عقلنا. يلا احمد. يلا. هاي ابويا جبناها لكن نزلت عقلنا. احكي ولك سالفتي شو سويتيها؟ ما حد مسويها. احكي هذا قدام ابوي، احكي شكو موضوع عندك قبل لا نخلص حياتك. احكي. فهموني فهموني شوية، اعطوني مجال خلي احكي. احكي ولك، احكي شو مسويه، فهميهم قبل ما يقصون راسك، مو نقصت عقلنا زبت العقال مو هينا. ابوي انا جيتك وقلت لك، جيتك وقلت لك هذا مو زين ويسوي شغلات مو زينة وراح يسوي انا اكبر من عندها، بس انت ما صدقتني. شلون بويا؟ جايتك ومسولفت لك على سامر واحنا ما ندري؟ افا عليك يا ابوي، والله وسفه. بويه انا سولفتني بس مو بهالصيغه، لان انا رجال كبير وين اعرف وين.